التصوير شلون دا اشتغل. يلا، الله يلا. خلي وجهي محمد. هاي شنو الوضعية مالك انت؟ ما شنو، مش بدنا نلعب نحن؟ شنو؟ طبعا هذا الميز ب 600 دولار مال طيارين. والله ما طيارين، مصدق. لا، هاي رجلين، حتى رجلين مال طيارة. شوف شوف باش خشب مالته، شوف الخشب مالته، شوف. إيه. شوف باش. شوف شلون مسوي باش، شلون كله براغي من يظل، ها؟ لا. اكذب عليك انا شنو؟ بعدين براغي شلون تشدهن؟ هاي مو تحط القاعده. تطبب بيدك من هنا. جوا هاي تبع جوا من فوق. ايه. اي، مثل ذني براغي، هذا يتفسخ باع تبع. شلون؟ شوف شلون، شوف شلون. هاي رجل شنو؟ هاي رجل بعد، شوف هاي شنو رجل، مو من نسر هذه؟ صدق نسر. علم إيه. النسر. إيه. مو دا اقول لك ما طيارين، ما تصدق شنو هو هذا، اخذناه من واحد طيار. صدق مال طيارين. اي، دين نقل له والسين، قال ما اقدر اخذه، شي شيله هذا. قلت له شيله. هو اخذ ب 175، ما قبل ينزل دولار واحد. والله يعني باع اشتراه، استعمله سنة وباع لك نفس السعر. لا عادي، انا اخذته، قلت له اذا ما تريد انا. اي، بس مكسر الكراسي وهاي. حتى انه ينباع. ينباع، اي ينباع، فلوسه بيه، انتيكه اي. وين تلقى شيء انتيكه هيك هسه؟ هسه كلنا هذا شو اسمه تبن، ضربه واحدة يتكسر. صدق رجلين سفينه. اي والله، انت ما تصدق، ما دا اقول لك. إيه. والله ما الطيارين، والله. صدق ما الطيارين، هذا يعني سووا خصوصيا للطيار. خصوصيا هدايا انطوها للطيارين، هو قال هديه من الرئيس الجمهوري وهذا. أمريكي؟ كان كلينتون، امريكي هو. من أمريكي، كلينتون. أمريكي، كلينتون ما أعرف. بالسبعينات، هذا موديل 70، يعني صار له 53 54 سنه. وبعد كل شيء ما بي. ها. وبعد قوي، إيه. احنا بالسبعينات سنة 2023. 23، يعني تقريبا. يعني صار 53 سنه. 53 أنتيك. سنة. هو وليد من شافه قال هذا انتيك. صدق انتيكه. هي إيه، صدق. انتيك، لا، شنو أعرف. والله غراضك انت كلها انتيكه. انا أكثر ما أنتيك. بس انتيكه، اي شيء انتيكه اموت عليه، بيانو انتيكه، شغلات، هذا كرسي انتيكه، شفت الكرسي مالتي هذا؟ ايه، شفته. ايش سعره هذا؟ هذا اقل شيء 500 دولار زياد لعد. ب 2600. والله؟ وينه بالله؟ بكتب عليك انا، شوف. 2700 دولار. 2600 دولار. 2600. هذا جلد طبيعي، هذا جلد طبيعي، هذا جلد. صدق هذا مال جلد. هذا تدري مال ايش؟ hand made، hand made. هذا مال مكاتب. دبا هذا بس. مال محامين، هذا هذا بس ترام يقعد عليه، بس ترام دبا بعد ما. خاف اقعد عليه وبعد ما اقوم. شنو ها؟ صدق هذا الكرسي هذا مريح، انا اقول لك هذا شايفه بالاوفيسات، هذا كله انتيكه، كله انتيكه، وين متباع انتيكه؟ صدق مو مال طيارين هذا طلع. اي لا، واحد. نفس الشيء. وهذا يبقى حتى لو بعد 10 سنين فلوسه بيه، حتى لو 10، صار له 50 سنه، هذا 50 سنه. والله الرجال قال بال70 من سويناها مال حرب، ما اعرف شنو، ما اعرف دخلت امريكا حرب عالميه، ما اعرف يا حرب هذا. هاي مع ويا فيتنام يجوز. فيتنام، إيه، ويا فيتنام، ويا فيتنام، Vietnamese، Vietnamese. اي، ويا Vietnamese، إيه. سوا. قال انطونا هدايا صواريخ، هذا هي هالهديه. هذا هو مصنع هنا بامريكا صنعهم، قال لي مو من هذا، منا صنعوا. تصميم خاص بابا هذا. بالطيارة. هذا شوف انت اكو شيء رجلين ما نصير ماكو. ولا والله ما شايف اجى رجلين امان ليش. انا ما اكذب عليك. بس هي شكلها كان مو نسر، كان طياره. لا، هو هذا يعني شكله ما نسر، نسور، هو يسموه النسور، هو الرجلين ما نسر، هذا ما الصقر، ما الصقر مال العلم مالتهم. بس شكلها طياره. مثل الطياره، هي مثل الطياره هي. بس خوات الرجلين مالتها شغله هي. إيه، حتى قعدت مريح، عبالك ما قاعد على خشب. إيه. والله صدق يقول لك اخذ انتيكه. بابا شوف هاي النقشات مالتها، كم نقشه بيها بعد، هنا نقشات، هنا نقشه بعد، شلون مسويها بابا، شلون مسويها هاي بابا. إيه. قطعتين، شوف هذه. قطعتين، شلون تلبيسه. قطعة واحدة تلبيسه. بابا. اي، تلبيسه ملبسه عبالك. إيه. والله قدور يقول بس ترامب يقعد عليه، مال ترامب هذا. عمي، صدق مريح. شوفك سعره، شوف سعره. هذا كل شيء ما فيه، شوف بس، شوف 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 مالتين بينقش اكثر منه. هاي وين؟ فيسبوك؟ هو هذا، لا، هذا مالتي هذا سعره، هذا كل شيء ماشي. اي والله. 3600. نفسه. إيه، نفسه، هو نفسه، هذا نفس الموديل مالتي، هذا مالتي، هذا مالتي، هذا سعره ب 2600 وكسر. هذا انقسم مالتي منه. هذا مالتي بي هنا زغاريف. هذا ما بي زغاريف. ها ما اشوف نفس مالتي، هذا نفس صدق. مالتي. نفسه، هنا نفسه. أخوه، نفسه. إيه. هذا ايش قد سعره؟ هذا ب 2625 ما عدا ال tax. هذا اسمه Hankook، stop Hankook. صدق هاي. لا، اذا اكذب عليك انا حاطين بعض هنا جلدايه، يعني جلد اصلي طبيعي، قطعه مال جلد. تعال هنا اقرا، اقرا هنا Hankook، هنا مكتوب عليه Hankook، Hankook. اي والله Hankook. اي لا، شنو هاي؟ هنا قطعه صدق. مالته. هاي قطعه جلد احتياطيه، خاف تنشق ما تنشق، جلد جلد هذا. جلد مالته. هاي تجيب منه، حتى تجيب منه. هذا هو الجلد مالته. هذا جلد. طبيعي. جلد طبيعي. هي هذا مو طبيعي، هذا مو هاي بيش اذا تريد تبيعه؟ ما ادري عليه زعل. والله. يعني كل شيء. من جبته هذا؟ وين لقيته؟ دواء دواء. لا والله ما لقيته، لا باع باع. هذا نفس ترامب قاعد عليه. صدق حلو. هذا كله من هذا بعد مضغوط، هذا شوف شوف والله شروخ مالته. والله بشرفه قريت قد سعره هذا؟ 2600. 2600، ومالتي بعد احسن، بي دقم منه، هذاك ما بي دقم، ساده مثل هذا، نفس الموديل. Hankook اسمه هذا، ما اسمه Hankook، جلد طبيعي. من جبته قالت ها انا راح انام على الكرسي هذا، شاب السعر ب 4000 5000 سعره، من هذا بيدات منه هيك، بس هذا وهذا سعره. صدقت؟ هسه ايش قد سعره هذا؟ 2600. هذا ما عدا ال tax. من عدد ما عدا النقل. من عدد جيبه هذا، ها؟ هاي لو يجيبوك. طلعتها كلها صارت. صدق هاي همه. هاي اصليه. هاي أصلية. صار جسمي مو خشب. تعال حط ايدك، حط ايدك، حط ايدك. نعم، زوي زوي، خشب خشب، هذا خشب. إيه. خشب. خشب، ايه، ضخم، ايه، خشب خشن، بس صدق حلو. هذا خاف واحد معوق شيء يروح للحمام يغسل بالحمام، يغسل بيه، هذا مال غسل. هاي مال غسل؟ إيه، مال غسل. مزرف من جوا؟ لا، ما اعتقد. لا، اجتماع قاعده هيك يعني. صدق هذا هم حلو. هذا مال، انا اقول لك هذا مال فنادق. مال فنادق هذا، ولا يحطوه بالطرمه، صح؟ اي، حطوه بالطرمه، اي، فنادق كله انتيكه. اي، هذا انتيك، وهذا الميز انتيك. شوف، صدق ايش قد سعره هذا؟ هذا مال، هذا اقول لك هذا مال هذا شريته من Village، هم انتيكه، هذا خشب. هذا خشب. مال بحر، هذا مال بحر. لا لا، خشب. خوص. خوص. خوص، اي، مال بحر. لا لا، مو مال بحر، لا، مال بحر انتيكه، ما هيك شغلات هذا شلون قويه منه. انتيكه هذا، ايش فيك تحط صغير؟ وين اكو من هذا؟ روح نقي لي واحد من انتيكه. ايش فيك؟ شنو ماسك فيه؟ هاي لا، واحد حتى بالبيت يحتفظ بيها. بيع، بيش تبيع؟ 300 ب 400، واحد ينسسر بيها. إيه، ما تستفاد. لا، ينصرفون الفلوس. ما؟ ينصرفون، يروحن يعني علي من بايحن. لا لا، انا ما ابيع. لا لا، حلو هذا مكتب هذا، إيه. جاي ينظف، جاي ينظف، قول له. هاي cleaning، cleaning، you coming. هاي See اللي take outside this here and اوفا. وهاي طب بيت قدوري، والله المفروض ما يطب بدون اذنك، يصور يصور يطب. يعني بيت نظيف والله، ما بي شيء. I cleaning، my friend will coming. I take it all of this around. You make movie for me? Huh? Make movie for me. Removing? Yeah, let me make a movie. For who? For me. شو يقول؟ والله ما افتهمت. What movie for me? يقول لك اسوي لك فيلم. For what you It's do nice movie? house, I take nice it all house. of this here coming last month. I won't move it this. I won't move it. You coming now. يقول له شو تصور؟ جاي Why تصور. you store? Why you take movie? For what? I take it this. You coming. رجل. هاي رجع جاي يصور. يقول له ما راح يخلص الفيلم؟ Movie not finish or what? No, Roger, that's not wrong for you doing this here. I clean it, you coming. هذا ابو البيت اجى لقى قدوره ما منظف. هسه انت قاعد تحكي انا برا بالشارع وميز وقضايا. مش ما ادري الان راح يجي هو قدوري، قام يشيل بالغراض الانتيكه. This انتيكه رجع، this انتيكه. عوفنا انتيكه، قاعد تحكي، تعال ساعدنا، عوف تعال. مو انتيكه، جاي يقول انتيكه، ايش بيك؟ مو هم احب الانتيكات. قدور هذا ال truck مالته. هسه شنو قاعد تصور؟ قاعد تغثنا انت شنو؟ لا، علي جاي حتى عليك. مو صور، عمي الصورة، عوف التصوير شلون دا اشتغل. يلا، والله يلا. خلي والديك، خلي دا اشتغل. هاي الصفحة. اطلع قباله، اطلع قباله حتى يشوفون. مريض هذا، مخروط نفسيا. اي كبير، ما بي حد يمشي اعتقد، ما بي حد يمشي. زين ليش اخذ فيديو؟ شو راح يستفاد يعني؟ ما ادري، يجوز عباله حتى خاف عباله نضربه، نتهجم عليه، يجوز مو؟ لا، هو دين السكشن. السكشن؟ لا، مشكلة هاي. انا متطرف، بس تقول له go out. شنو؟ ليش ما طردت؟ وهاي نهايته قدوري قاعد يم واحد افريقي. بس هاي شنو هاي معاك؟ سدت فيديو دخيل وحنا سدت. هاي شنو الوضعية مالك انت؟ ما ادري شنو، مش بدنا نلعب نحن؟ شنو الوضعية مالك؟ انت أبوه ما يمحروم. Okay. وهاي قدوري عصا جاي يشيل ال junk. ضربه ضرب ضربه والله. واليوم جاي يطلع سيارات ويجيب سيارات، عنده طبعا 17 سيارة كلهم ما يشتغلون. هاي الجير القايم، هاي بيها head gasket، هاي المحرك قايم، وبعد عنده ثلاثة هناك كلها عطلات، يجيبهن ب1000 دولار ويذبهن. ايش ما ادري هي مو كانت هذا ال tire يزحف. السلام عليكم. طبعا بطريقنا القدوري، طبعا قدوري عنده يمكن 19 سيارة وكلهن junk، فهو يعتبرهن سيارات special، بس بالواقع كلهن زبالة. تشوفوهن يعني واحدة ب1000 دولار، واحدة ببلاش مطية، ويحسبهن يعني سيارات يعني كلها قديمة، يعني سيارات قديمة كلش، بس هو يحسبهن كنز، عنده كنز. خلينا نروح نشوف قدوري ونشوف شنو جاي يسوي، على اساس اكو سيارة راح يبيعها junk يشتروها هم. يمكن قال نهاية الشهر اساس يكملها هالايام ويشتروها Monday. فنروح نشوفها كملها ما كملها، اشتغل عليها ما اشتغل عليها، فنروح نشيك عليه. خليكم ويانا بالفيديو. ذن سيارات قدوري اللي يريد يشتري، وهاي هنا هم وحدة لي باعها، وهاي راح يبيعها junk تقريبا طابية 500 دولار. ما بيها محرك، محرك عطلان، ليزة ما شادة. وعنده ذني الانتيكة الكاميرا القديم محتفظ بيه صار له تقريبا 5 سنين، وهاي هم عطلانة. السيارات اللي عنده كلهن عطلانات، يعني مستحيل وحدة تمشي بيهن. هاي يمكن تمشي البيضة، هاي عطلانة، ديك باحة تشتغل كانت، بس ذن البقية عطلانات. وعنده هناك بذاك المكان اللاخ ثلاث سيارات، لا يا ثلاثة، يمكن خمس سيارات هناك. سيارات قدور ال junk انباعت وحدة وظلت عنده 16 سيارة.